اتفضل حضرتك معاك. احنا هنبدا النهارده يا جماعه، احنا قلنا طبعا احنا عندنا اكتر من حوالي 15 صنف هنعمله، فهنبدا النهارده بالفراخ بتاعتنا ازاي نفتحها التفتيحه الصح. الكل يركز معايا يا جماعه. بيقول لك ربنا يرحمه ويشفي مداد. سلم عليها. احنا مش طبعا نبدا نشيل الزوايا دي يا جماعه الاول. احنا مش شايفينكم دي ماشي. هو حاجه واحده. اتفضل. خدي يا ماما. خدي يا شيخ. اتفضل يا شيخ. نبدا ازاي نفتح الفراخ يا جماعه اهي من الظهر كده اهي اهي. ده بالنسبه للفراخ المشويه تمام اهي النص اهوت نفتحها كده تمام. طيب في ناس بقى بيحطوها كده او بيخرطوها كده وخلاص ويحطوها، لا بص التفتيحه الصح ده طبعا عشان بيستوي الاول، فاحنا هنحطه لوحده مع الفراخ على الشبكه اهو. طيب الفتحه دي اهي يا جماعه دي كده اهي عشان خاطر المفصل ده بيبقى فيه دم، واجي دي كده بالطول كده ده كده تمام وبشرح دي كده عشان التتبيله تخش جوه، التتبيله تخش جواها وتدي تيست وطعم وتسمعها لي تمام. طب وده بنيجي من هنا كده يا جماعه من عند العظمه من هنا كده اهي نمشي مع العظمه اهي مع العظمه بتاعت الكتف كده اهي بصوا كده اهي تمام واهي المفصل ده رقم ونيجي هنا كده برضه اهي ماشي اهو كده برضه نفس القصه اهي. واهم حاجه بقى في ده كله ابص العظميه دي كده لبره، لان في عرق هنا الدم، العرق ده لازم يطلع عشان هو ده المسؤول عن الدم في الفراخ تمام. وممكن بقى نبدا ممكن نسيبها كده على كده زي الفل اهي ماشي. ممكن برضه لو فراخ كبيره في السن او حاجه معديه او في الوزن 2 كيلو او 2 كيلو ونص نضطر ان احنا نديها تشريحه كده عشان خاطر تستوي تمام اهي زي الفل كده. ده كده بيجي بقى النص الثاني اهو. طيب انا مش عايز انا اقول معلش الفراخ كده وعايز اعملها شيش، انا ممكن اعملها شيش برضه فراخ شيش اهي كده اهي يا جماعه بسم الله ما شاء شيش الله. اهي تمام اهي نفس التقطيع دي مقطعين. اهي انا براحتي اللي انا عايزه هو انا اتحكم في الحاجه اهو. شيخ محمد على استعداد يا جماعه اي مكان لذبح الكل هو موجود. اتفضل. في كده يعني مناطق بنقطعها عشان ما يبقاش فيها دم. ده يا جماعه انا بوريكم بس حاجتين في حاجه واحده، هي الفراخ اصلا لها تقطيع شيش معينه بس انا بوريكم ازاي نقطعها. ايوه اهي دي كده كيلو 200 كيلو 300 حلو مش وحش بس ما تعديش 2 كيلو تمام. طب يعني معنى ان جالي مثلا لو انا فاتح مطعم وجالي مثلا اوردر في 10 فرخات 3 كيلو مش هشتغلهم؟ هشتغلهم بس التكه بتاعتنا الجميله اللي بعد ما نشتغلهم نكمرهم يا جماعه. الكمره ده عامل اساسي جدا بعد ما تتبل. لو بايدك تتبلها قبلها بيوم حلو ده جميل جدا. طب ماشي ما حصلش نصيب وجت في نفس اليوم بعد ما نشويها ونتبلها ونشويها نكمرها على البخار. نكمرها على البخار. الكاميرا دي نعمل لها فرش كده ونحطها على البخار بيتنزل لو فيها انا اسف لو في ميه اي نقطه دم اي حاجه بتنزلها في الكاميرا بتاعتها. طب في نقطه بقى يا جماعه كمان من الناحيه الصحيه، لو في دخنه مش صحيه في ناس بيقولوا ان الدخنه دي مش صحيه، لا ممكن برضو الكاميرا دي تطهرها، البخار طالع يطهرها لو في اي تلوث اي شوائب اي حاجه تطهرها تبدا ان هي تكون صحيه، او نشوي الدخنه تكون على جنب بحيث ان احنا نتفادى الاضرار اللي هي ممكن تضر صحه البني ادم تمام. طيب نفك اللحمه ده ازاي قبل اي حاجه يا جماعه؟ الطريقه كده اتفضل. لما نعملها كده هيدينا نفس التست؟ دي ما بتغيرش. طب نفس لو التست من الشوي من الاول؟ بالظبط دي نقطه. النقطه الثانيه هي لو فراخ صغيره هتعفيكي من الكاميرا وهتعفيكي من اي حاجه. ايوه انا تمام بالظبط. ما بقول لك الكبيره الحل بتاعها ايه؟ ده الحل ان هو ان عشان ما تبقاش فيها شده ما تبقاش فيها كده بالتوابل بتاعتها وكل حاجه. بالتوابل بتاعتها يبقى هي اتشوت بالتوابل بتاعتها بتتحط في قلب الكيمر بعد ما تشوي تمام. اتفضل هي ميه سنه ميه تحت منها فصل عليها في اي سبندش. سؤال يا شيخ محمد بالنسبه للكاميرا دي يعني مثلا زي حمام بخار مثلا صح؟
لا بص، هو الليف انت تحتها عشان في بصلايه، ناس بس عايزه تعرف. تمام، تحتها بصلايه، تحتها فلفلايه، طماطمايه، بنقطعها طرنشات. بعد ما بنشوي بنحطها، عايز تفرش شويه سيلفر، مش عايز على الخلطه مباشر، في مصفى على حل على الفحم. مش لازم حل بتاع ده مصفى، ممكن تحط وعليها وسنه ميه تحتيها مع البصله وكده وتكمرها. تمام. شغال بقى على الفحم، على النار، على البوتاجاز، ما مش هتعمل اي حاجه. بس طبعا ما تسهاش عليها عشان ما تتسلقش، يبقى كده ضيعت طعم المشوي. لا الشوي لا، قبل الشوي كده مش هتديك التست خالص. لا كده اتسلق. محمد اخواتك شيخ ابراهيم وشيخ مدحت الخضري بيقولوا لك بالتوفيق يا رب. حبايبي اخويا المحترم. حبيبي ربنا يخليكم. انا مع اخواته وحبايبي، بس حاسس ان ناقصنا حاجه عشان انتوا مش موجودين. واد مدحت الخضري العسل. طبعا بالتوفيق للشيخ ابراهيم في الكورس بتاعه بتاع الشرقي. بالتوفيق يا حبيبي، وان شاء الله انا معاك اخلص بس كورس المشاوي ومعاك يا حبيبي في ظهرك، وربنا يوفقك. صغير يا جماعه معلش، بيقولوا لكم هم بيتفرجوا المدربين قوي في اللايف، خلوا الاسئله في الاخر، فاتفضل يا شيخ محمد. بعدين مش حاجه تقع قدامي. تمام. انا عشان كده مش هنلحق. شيخ محمد اتفضل. بالنسبه لتتبيله الفراخ استنى ياخد ازازه وسندوتش من بره. تتبيله الفراخ لو انت حاططها في الفريزر ممكن تقعد شهر شهرين. طب في التبريد ممكن اعتبرها 3 ايام 4 ايام حسب التبريد بتاعك. فتيش ايه؟ انا عامله منشن للكوتش. تمام. لا هي قصدها لما لا احنا قلنا ايه؟ تتبيل الفراخ. يعني يا جماعه اللي يسال السؤال يعني مدحت والشيفات في اللايف بيقولوا لك خلي الاسئله كلها في الاخر. هننسى يا ماما، لازم ننسى. محمد مقصدها ان هنتبل قد ايه قبل السوا؟ لا لو مستعجلين، لو في طيب بص، لو قلنا لو قبلها بيوم يكون افضل. طيب هو شيف محمد معلش انا عندي راي صغير. اتفضل. انت بتقطع وتقول معلوماتك. تمام. هتشوي يبقى اقول اعمل كذا واتبل كذا وتسمعوا بقى، صح؟ هي سؤالها فعلا صح. انا طيب بالنسبه لي بص يا عايزة جماعه، احنا هنعمل دلوقتي كفته الفراخ. هنعمل ايه في كفته الفراخ؟ هنبدا ناخد الصدر ده وهناخد الوراك للشيش طاووق. تمام؟ يبقى نبدا نعمل كده الحاجه كده اهو عشان لو هنكسر. يبقى احنا كده عملنا فرخه شيش ده كده على جنب اهو. تمام؟ هنبدا بقى ناخد الوراك بتاعتنا الجميله وهنخليها عشان نعملها ايه؟ شيش طاووق. بصوا يا جماعه اهي بصوا كله ركز بس في الخليه يا جماعه. خليه اهو نفس التقطيع، بس انا هعمل اهي. بصوا تمام. دي شوي صح؟ ده كده شوي برضه. ما هو شيش طاووق شوي برضه. لا مش قصدي ده بس. ايه رايك يا شيخ محمد تعمل لنا تخلي لنا ورك كده نعرفهم الحمام الكذاب؟ طب ماشي، ما هو مش عارفه. لا قصدي يفضل في حته من الدبوسه كده. مش لازم ممكن انا ممكن كنت بدل ما انا فاهمه اقطعها واسيبها. تمام. بس هو عادي ممكن يمشي كده ويمشي كده عادي. مش والله يا جماعه انا عايزه اقول لكم نعمل حمام كذاب ان شاء الله. بصوا يا جماعه ده كده خلال الشيش اهو. انا بص اهم حاجه بوز السكينه يمشي مع العظم اهو، يمشي مع العظم يمشي مع العظم وما استعجلش اهو. انا بتكلم اهو بالراحه اهو مش مع العظم. اطلع بس انا اطلع. اتفضل. انا بس عشان جايبه الكاميرا على الصوت. تمام. بصوا يا جماعه ده كده بدانا نخلي الشيش طاووق. انا عايز لك اللي انت عايزاه تاني ما بس الشيش يمشي صدور ووراك. هو الافضل وراك، بس هو يمشي كده ويمشي كده عادي. مش قطع لنا برضه، قطع لنا صدر معاه يعني عشان نعرف بس التقطيع بتاعت الشيش من ده وده. امال بيقولوا لي شيف امال هي اللي بترضي يا ولاد. بسال مدحت بيقول لك ما تتكلميش. مدحت بيصب عليكم دعاء ناهر. مدحت الخضر بيصب عليكم يا جماعه. هندي اللي طبعا يا متابعه. جماعه الشيش طبعا ده او ممكن نشيله، ممكن نشيل الجلد وممكن نسيبه، بس الافضل ان احنا نشيله. ما تتكلميش اتكلم. تمام. قبليها ده كده قطعين. ده كده بالنسبه لقطعه الشيش. يا جماعه والله ما شاء الله ما شاء الله، ربنا يكرمه شيخ محمد ويجعله في ميزان حسناته يا اهو رب. يا جماعه كده. تمام. ده كده بالنسبه للورك بتاعنا اهو. صدر بقى يا شيخ محمد. طب سؤال يا شيخ محمد، اتفضل. الشيش طاووق لازم ينفع من الوراك ولا ممكن يشتغل معانا من الصدر؟ هو ممكن كده وممكن كده، بس الافضل الوراك عشان بيدي طعم وتست يستوي بسرعه. ايوه وطري. طبعا التتبيله بتاعتنا مختلفه طبعا عشان نديله ان هو يكون طري وتست. وفي نفس الوقت الوراك برضه اللحم بتاعها ما يبقاش مدفق زي لحمه الصدر. بالظبط. بس هو هي اريحيه. ممكن برضه لو واحد حابب ياكل اكل صحي برضه تكون عاليه شويه عن السكون. تمام. حاضر عينيا. شيف وفاء تعالي ثانيه قولي العنوان من شيف حبيبه الجزائر.
معلش يا شيخ حبيبه لسه لقطه ممكن نستعملها بقى في لو في ناس تفرم كفته، في ناس بيستعملوها في الحاجات دي. لا مؤاخذه انت مش بتستعملي بيور شوربه منها عادي، من العظم والحاجات دي ممكن تتعمل شوربه. لا هو الزبادي مش في كل التتبيلات. في تتبيلات بتحطي فيها زبادي وفي تتبيلات ما تحطيش فيها زبادي. الشاورما لا، هو الزبادي الهدف بتاعها ان هي بتدي تيست بتضطر حته اللحم. بتضطر حته اللحم. هو بص انا اقول لك على حاجه، خلينا متفقين. لا خلينا متفقين على مبدا ان كل شيء له طريقه. المبدا بتاعنا ان كل شيء له طريقه. انا بستعمل زبادي غير ما بستعملش زبادي. هل ان هو شغله غلط؟ لا، شغله صح برضه. شيخ محمد، انت ممكن تقول لي ان مستمعينك اللي في اللايف والناس اللي بتتفرج عليك شغلك بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله في المشويات محترف فيه قوي، يعني ده تعليم اكاديمي ولا ايه؟ لا، ده اول ما بدات في المحلات، بس طورت من نفسي وخدت كورسات وخدت دبلومه في اداره المطابخ. ربنا كرمني وخدت دكتوراه في التغذيه العلاجيه والصحيه. فده كرم طبعا من عند ربنا ان الواحد يطور من نفسه. مش عيب ان الواحد يبدا صغير، بس العيب ان انت تفضل مستمر في الغلط اللي انت فيه وانك ما تطورش من نفسك. كلمه تقولها للشباب اللي هي يعني فعلا مش عايزه تحاول انها تشتغل ولا تطور فعلا من نفسها يا شيخ. والله هو لهم ربنا يهديهم. اسعوا، ما توقفوش كده تتفرجوا مستنيين الفرج يجي لكم، لان الفرج مش هيجي لكم، دوروا انتوا عليه بس. عشان احنا زهقنا من كتر ما احنا بنقول لهم ومفيش فايده. بصوا يا جماعه، دي كفته ده كده بنخلي الصدر يا جماعه، بنخلي الصدر عشان خاطر نعمل كفته الفراخ. طبعا الدبوس بتاعنا الصغير ده اهو، ونحطه فين؟ نحطه في الفراخ الشيش. خدنا الصدر اهو، تمام؟ الصدر اهو خدناه، تمام؟ لكفته الفراخ اهو. طبعا العظم اللي احنا ده مش هنرميه يا جماعه، ده ممكن نستخدمه في شوربه، ممكن نعمل فيه شوربه ملوخيه، حاجات من ديت يعني. طيب طبعا شيخ محمد، الحته الجميله اللي جنبك دي شيف بطه بنوتك طبعا الغاليه دي، بنت الشيف يا جماعه. الشيف بطه دخلت مسابقه في الشرقيه، كانت عامله تشيكن رويال، كانت واقفه جنبي في المطبخ واتعلمت مني تعمل ازاي. والشيف سعيد الدميري بنفسه اللي سالها، ما كانش مصدق ان طفل تعمل طبق زي ده. يومها ما سالش حد الا هي فعلا. يومها ما سالش حد الا هي بالظبط. حصل فعلا الشيف انا كنت موجوده. قلتي ايه يا بطه للشيف سعيد الدميري؟ سألك حبه اسئله؟ قال لها الطبق ده معمول من ايه وعملتيه ازاي وكده يعني. انت بتحبي المطبخ؟ لا انا اعملها زي كده بدل ما بتتعمل ايه في الشيش. ربنا يبارك لك فيها. ممكن بقى حضرتك تجيبي بقى يقطع لا صدر عشان اشوف الشيش. لحظه. الصدر اهو، تمام؟ هنقطعه كده وقطع، بس انا مش عايز يعني هقول لك على حاجه اهو، وهنعمله برده متقطع اهو. ادي قطعه، تمام؟ 2، تمام؟ دي كده اسمها الفيليه. الفيليه ده يعتبر احسن حته في الصدر، ده كده قلب الصدر، تمام؟ بالظبط. بص اهو، ماشي اهو، كده نحاول نخليها مثلثات عشان احنا بنشوفها، تمام يا جماعه؟ ماشي. ده كده بالنسبه للكفته او الشيش طاووق. احنا هنعملها كفته، بس ده بالنسبه لايه؟ طب معلومه كده عن ماشي بقى لجماهيرك، انت بسم الله ما شاء الله طلعت كام جزء من الفرخه تعمل كذا؟ تمام. ده لسه في تاني، لسه فيها الفرخه دي هنعمل منها شغل تاني جديد خالص ما اتعملش. احنا بنتكلم عن اول فرخه طلعت. اول فرخه طلع فراخ شيش، قطع الشيش، وطلعنا من الفرخه الثانيه صدور فراخ هنعملها كفته، وده كده الشيش طاووق اللي هو الوراك. تمام. انتظرونا بعد صلاه الظهر شيخ محمد معلوماتنا الثانيه. تمام. اتفضل. هنسلوك بقى اطلع حد يجيب لي ده يا جماعه. ده كده زي ما قلنا، ده هناخدها نتحط مع الفراخ الشيش. الصدر الثاني اهو، في عظمه هنا اهي نمشي جنبها اهي، تمام. في عظمه اهي نمشي جنبها كده بالسكينه اهو، بنفتح كده بالسكينه ونمشي ببوز السكينه جنب العظم عشان خاطر ما نهدرش في اللحمه بتاعتنا. طيب والعظم ده ما بنرموش، بنستفاد بيه نعمل بيه بلور، نعمل بيه شوربه للملوخيه، لاي محشي، اي حاجه يعني. ما بنرميش حاجه يا جماعه.
طيب ممكن ناخد برضو اللحمه دي ناخدها نعمل بيها شوربه كريمه بالفراخ برضو، يعني مفيش حاجه رز بتترمي. بسمتي بيها. رز بسمتي برضو بالشوربه الجميله الشيف ميرفت. شيف محمد ممكن اسالك سؤال؟ اتفضل. العظم ده بصراحه بيبقى فيه زفره مش طبيعيه فانا برميه، اتفادى ازاي لو عايز اعمل شوربه للكشك الملوخيه ما يكونش بصراحه فيه زفره؟ انا برميه. طبعا بننقعه طبعا في انا بعشق الفراخ البلدي. معلقه ملح ومعلقه سن سكر، تمام. ونحطه في الميه في ممكن عصره ليمون ونحطه في الميه لمده ساعه ولا حاجه بيشيل الزفاره. يتفادى محلول النقع بتاعه. دي فعلا. طيب بصوا يا جماعه اللي احنا قلنا عليه، الناس اللي هي عايزه تاكل اكل صحي او بنشوف طبعا الدهون اهوت ما رميناش اي حاجه، كل اللي احنا قلنا عليه هيتحط في الشوربه، هيتحط ممكن في الكفته برضه. بنتي بنات ده كده بيشوي اهو يا جماعه. بصراحه التشخيص محمد الاسترتش ما ينفعش غير الحته دي بس. لا حضرتك انا في المشويات دلوقتي الستريبس ده وال اسمه ايه لا والبروست ده حاجه ثانيه ما تتكلمش فيها. انا حاليا بركز في المشاوي. التقطيعه ماشي، ما احنا بتبقى اصلا بتجيلك زي كده وبتقطعها بالطول كده. بتقطعها بالطول. بصوا يا جماعه اهي دي كده اهو، دي اللي احنا بنعمله اهو. بنقوم السكينه كده اهو تمام اهو كده حسب ما انا عايز اهو. عايز تسخنها شويه برضه تستوي مش هتقول لا، بس ده ممكن للبانيه برضه اهو. ممكن للبانيه وممكن بقى انا هعمل الثالث كده. ده كده اهو. هو البانيه ممكن يشيله، ممكن تعمل بانيه اكل صحي برضه. ممكن اهو. بس البانيه لما تتشم لازم تعوضيها شويه. تمام. ده كده ايه؟ ده كده ماشي. لا حسب الشيف اللي هو فيه، ما تعليش تحت النار وتقول انا اتحرقت مني عشان هي قلق لغايه مني كده. النار حتى لو رفيعه، لا حتى لو بص هي رفيعه هي تمام. في ايديا ان انا اطلعها طريه، وفي ايديا ان انا ايه؟ معصوره بالتقليد مع خلي بالك انا واقف، مش انا ما رميتهاش على النار واكبر دماغي لا اروح اشرب واحد شاي واجي، لا ده النار بالذات عايزه واحد متخصص واقف جنبيها بحيث ان الحاجه ممكن ما تخش فيها، واظبط النار تحتيها لان في جنب عالي جنب واطي، النار بظبط النار تحتيها. بس عشان تطلع بانيه محمد لازم تطلع مش اقل من 2 كيلو وانت طالع. كل ما الصدر يبقى كبير يبقى احسن اهو يا جماعه. ده كده انا عاملها على 2 عشان خاطر يبقى احنا عملنا برضه اهو كده. ده كده بالنسبه للاكل الصحي، الناس اللي هي بتدور على الاكل الصحي يا جماعه اهي ماشي. ده كده لوحدها اهي، او للبانيه اللي هو بتاعنا، بس احنا مالناش دعوه بالبانيه دلوقتي خالص تمام. هنخش بقى على الحمام بتاعنا الجميل. كان في حد هنا بيقول هجيب سمان وما جابش. ما جابش ليه؟ شيف سمان. لا ده حمام ماشي برضه. طب ماشي ابدا ولا الحمام ماشي يا جماعه اهوت. انا ممكن اشويه واشربه في السيخ زي ما هو كده، بس الاضمن والاحسن ان انا اهو زي نفس تفتيح الفراخ اهو. بفتحه كده اهو، بس بالراحه طبعا عشان السكين ما تعورش بقى اهو. شوف زي ما كده. ماشي مفيش مشكله اهو يا جماعه. بفتح له كده وبفرده كده زي ما انتم شايفين اهو، وهنا بقوم جاي مدي تشريحه هنا كده عشان افتحها تريح وتخش التتبيله اهو. ده كده اهو تمام. وهنا اهو كده اهي. في عظمه هنا لو انا عايز اطلعها مفيش مشكله اهي. العظمه الصغيره دي لا هي سندها برضه، بس دي عشان خاطر تخش التتبيله. طيب انا لو حمامه مثلا كبيره ولا حاجه، انا ممكن برضه ايه يعني بالعقل كده بروح اهي تفتحها صغيره اهي ماشي، بس زي الفل كده. ده كده بالنسبه للحمام المشوي وعشان خاطر التتبيله تخش. طب يفضل يا شيخ محمد الحمام الزغاليل ولا الحمام الكبير في الشوي؟ الزغاليل طبعا عشان ما يشدش معاك تمام. دي نقطه. النقطه الثانيه لو ما قدامكش اللي هو الكبير ممكن تعمله برضه، ونرجع للكابره بتاعتنا اللي هي بتكمل تسويه. انا بمر نفتحه بالسكينه. بالظبط نفتحه بالسكينه، وبرضه لو هو في شده ممكن بخوره مفيش مشكله خالص. يعني الزغاليل بس اللي تتشوي كبيره ما تتشويش. لا ممكن تشوي عادي لو في شوي، وفي نفس الوقت ان احنا نخمرها لو كبيره في السن. هو بيتكلم على كوبري سن مش كوبري حمايم. ايوه كده يا جماعه احنا استعرضنا الحمام المشوي رقم اهو. بالنسبه للفراخ برضو اللي قلنا عليها، ده كده ممكن تشويها كده زي ما هي كده في الفرن لو فرخه
زي ما هي زي ما انت شايفاها كده. طب انت عايزه تشويها سليمه مقفوله اهي تمام، وبتفتحي حوالين المفاصل اللي فيها الدم عشان تصفي الدم وتغزغزيها كده، والتتبيله تخش بين الجلد كده، فاهماني؟ بتحشيها من جوه تتبيله تمام. ده كده لو انت عايزه بقى متابعه ان انت كل شويه تلف السيخ لو ما بتلفش، او نار هاديه عشان تستوي. طيب انت عايزاها مشويه ممكن اهي في الفرن تمام، وفي الاخر بعد ما تتشوي فحمايه ونقطه زيت وتحطيها وتقفلي عليها اكنها مشويه بالظبط. ده بالنسبه للبديل للحاجه المشويه اللي ريحه الفحم بالظبط. معانا الشيخ احمد غدا حبيبي ربنا يخليك. حبيبي ربنا يخليك. ليه؟ بص هو كل حاجه بتبقى انواع، وكل حاجه لها تست، كل حاجه انواع وكل حاجه تمام. اي حاجه بلدي حتى اللحمه برضه رغم ان هي غاليه بس افضل. طيب كده يا جماعه اهو احنا كده استعرضنا الحمام واستعرضنا الفراخ بانواعها بتقطعاتها. هنبدا بقى نخش على اللحوم بتاعتنا الجميله.